بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنحاول إن شاء الله في هذه الحلقة الثانية من السلسلة التي حاولنا أن نخصصها لطلبتنا الأعزاء بخصوص مواكبة تهيئهم لمادة المسطرة الجنائية. سنخصصها إن شاء الله من هذه الحلقة والحلقات التالية للمواضيع المقررة في الامتحان. وسنأخذ اليوم بحول الله وبتوفيق منه أول موضوع، ويتعلق بإشكالية الضمانات الإجرائية في حالة التلبس. لا داعي للرجوع لأهمية مرحلة البحث المنجز من طرف ضباط الشرطة القضائية، ومما لا شك فيه كما قلنا أنها مرحلة مؤسسة، مرحلة مطلقة للمسار الإجرائي، وبالتالي كثيرا ما يقع بشأنها الحديث أو النقاش حول الضمانات في مقابل الصلاحيات المعترف بها لضابط الشرطة القضائية، خاصة في حالة التلبس حيث تتوسع هذه الصلاحيات. ولكن سبق وأن قلنا بأن المشرع الإجرائي يعطي إن شئنا للخاضعين لهذه الإجراءات، وهي متنوعة ومتعددة ويمكن أن تمس بالحقوق والحريات. حاولنا أن نؤكد على ذلك بأن المشرع الإجرائي يعطي لكل الخاضعين لهذه الإجراءات ضمانات مهمة، واليوم سنحاول أن نسلط الضوء على هذه الضمانات، وبالخصوص أن نقف على ما هي الغاية والمغزى من وراء الصلاحيات المعترف بها لضابط الشرطة القضائية. وقد سبق أن أكدنا غير ما مرة أن مفهوم كشف الحقيقة يهم كل مراحل التي يمر منها المسار الإجرائي حتى مرحلة البحث، بل يمكن أن أؤكد على أن مرحلة البحث تلعب دورا مغنيا للمراحل القضائية التالية، كما ستلاحظون معي في هذه الحلقة المتواضعة. لابد بداية أن ننطلق من أن مرحلة البحث وحسب تنصيص المشرع الإجرائي نفسه أن الضابط فيها ملزم بكتمان السر المهني، فالمادة 15 تلزم كل شخص يساهم في إجراء مسطرة البحث بكتمان السر المهني، ولسنا هنا ملزمين بالتأكيد على أن إفشاء السر المهني يعتبر جريمة معاقبة بعقوبة سالبة للحرية. أيضا ألاحظ معي عندما نقول بسرية مرحلة البحث مما لا شك فيه أنها تعني كثيرا بخصوص ضمانات المحاكمة العادلة، بحيث أن هذه الإجراءات على تنوعها وتعددها إنما تكون بين الضابط والخاضعين لهذه الإجراءات التي يقوم بها ضابط الشرطة القضائية. ثانيا، لابد وأن نؤكد حسب المادة 23 قانون المسطرة الجنائية المغربي أن من اللازم على الضابط الذي تدخل في هذه المرحلة أن يحرر محضرا. سبق وأن تحدثنا عن تشدد المشرع الإجرائي بخصوص الصفة الضبطية، وكيف أن تدخل الضابط في كل إجراء إلا وهو مؤطر بشكل دقيق. لا حاجة لنا للتأكيد على أهمية المحضر ولا على تأطيره إجرائيا سواء على مستوى الشكل أو على مستوى المضمون. حسب تنصيصات المادة 24 يمكن الرجوع لها، ويمكن وقد سبق أن أكدنا على هذا غير ما مرة. لاحظوا معي أن بمجرد أن ينتهي الضابط من العمليات التي قام بها لابد له أن يوجه أصول هذه المحاضر مرفقة بنسختين منها مشهود بمطابقتها للأصل للنيابة العامة. لاحظوا معي كيف أن الضابط من اللازم عليه أن ينجز المحاضر
ومن اللازم عليه أن يقوم بمجموعة من الإجراءات على تنويعها وتعددها ودقتها من حيث التأطير الإجرائي، وكيف أنه مسير من طرف قضاة النيابة العامة وقضاء النيابة العامة يشرف على عمل الضابط، بحيث أن لا يكاد يخلو إجراء أو صلاحية يقوم بها الضابط إلا وهي بمواكبة أكاد أقول يومية من طرف النيابة العامة. من بين الصلاحيات في مقابل الضمانات التي أود أن أقف عليها في هذه الحلقة المتواضعة والتي أتمنى أن تكون مفيدة، أن المشرع استشعر أهمية، ونحن هنا نتحدث عن إجراءات البحث التلبسي، أهمية أن ينتقل الضابط إلى مكان ارتكاب الجريمة فور إشعاره بارتكاب جريمة متلبس بها، أي جناية أو جنحة متلبس بها. بمجرد أن يشعر الضابط بهذا الجريمة بارتكاب الجريمة المتلبس بها، المشرع الإجرائي في المادة 57 يتشدد في إلزام الضابط بأن ينتقل فورا إلى مكان ارتكاب الجريمة من أجل إجراء المعاينات المفيدة، بل أيضا عليه أن يخبر فورا النيابة العامة بهذا الانتقال الفوري. بل المشرع الإجرائي في إطار تحسينه لمكان ارتكاب الجريمة يلزم ضابط الشرطة القضائية بأن يحافظ على الأدلة القابلة للانتظار، وسبق أن أكدنا على أن مهنية الضابط كافية لكي يقف على ما هي الأدلة القابلة للانتظار وكيف يمكن أن يتدخل من أجل الحفاظ عليها. ضابط الشرطة القضائية بمكان ارتكاب الجريمة يقوم بحجز الأسلحة والأدوات، إما التي استعملت في ارتكاب الجريمة أو التي كانت معدة لهذا الاستعمال، وسبق أن أكدنا على أن مهنية الضابط كافية للتمييز بين ما هي الأسلحة والأدوات التي استعملت، أو ما هي الأسلحة والأدوات التي كانت معدة لهذا الاستعمال. ولا تعتقد أن الأمر هين، بل يحتاج إلى مهنية عالية. حسنا، فعل المشرع بخصوص تحسين مكان ارتكاب الجريمة، بحيث أعطى للضابط إمكانية عند الاقتضاء بطبيعة الحال أخذ البصمات والاستعانة بالأشخاص المؤهلين في سبيل التعرف على هذه البصمات أو على هوية أصحاب هذه البصمات، بل أعطاه إمكانية إجراء خبرات على هذه البصمات. حقيقة في 2002 يمكن التأكيد على أن انفتاح المشرع الإجرائي في مرحلة البحث على الخبرة نعتبره مكسبا. لماذا؟ لأن في مرحلة البحث يمكن للضابط خاصة في حالة التلبس أن يضع يده على كثير من المؤشرات وكثير من الأشياء وكثير من الأدلة المادية التي يستطيع القضاء فيما بعد أن يستعين بها من أجل كشف الحقيقة. أيضا لاحظوا معي أن المشرع عندما نقرأ بعمق مقتضيات المادة 58 نجد على أنه منع أي شخص غير مؤهل من أن يتدخل لتغيير الحالة التي عليها المكان، بمعنى أن قبل أن تنتهي العمليات الأولية المشرع يحصن مكان ارتكاب الجريمة ويمنع أي شخص غير مؤهل بالتدخل سواء عن حسن نية أو بسوء نية، ويرتب على هذا التغيير إما العمدي أو غير العمدي عقوبات عندما يكون الأمر
عن حسن النية، فالمشرع نجده يرتب على هذا العمل الذي يحول دون كشف الحقيقة في هذه المرحلة الحيوية وهذه المرحلة الهامة، يرتب على هذا الفعل غرامة تتراوح من 1200 درهم إلى 10000 درهم، وعندما يكون ذلك بغرض يعني التمويه أو بغرض عرقلة سير البحث بشكل منتظم، نرى المشرع الإجرائي يرتب عقوبة سالبة للحرية على هذا العمل، عقوبة سالبة للحرية تتراوح بين الحبس من 3 أشهر ل3 سنوات. لاحظوا معي وعلى الطلبة أن يركزوا بداية على مناقشة هذا الموضوع. أولا، تحصين مكان ارتكاب الجريمة، وحاولنا أن نعطي فيه أهم الأفكار الأساسية. ننتقل لإجراء ثاني هو أيضا يحوز كل الأهمية. ضابط الشرطة القضائية قد لا يعثر على ما يكفيه من الأدلة بمكان ارتكاب الجريمة، بحيث يعطيه المشرع الإجرائي إمكانية إجراء كل من التفتيش والحجز. هذين الإجراءين صحيح أنه في حالة التلبس نجد أن المشرع الإجرائي يعطي لضابط الشرطة القضائية صلاحيات موسعة بالمقارنة مع يعني إجراء هذين أو القيام بهذين الإجراءين في إطار البحث التمهيدي، ولكن يحصنهما أيضا ويؤطرهما إجرائيا وبشكل صارم. لابد أن نؤكد وحسب مقتضيات المادة 59 أن المشرع الإجرائي لا يسمح لضابط الشرطة القضائية لكي يفتش أي منزل، بل لابد أن يكون في هذا المنزل إما منزل المشتبه به أو منزل الغير. لابد أن يسود الاعتقاد القوي بأن المشتبه به بمنزله أو الغير بمنزله إنما يحوز أوراق ووثائق أو أشياء أخرى يستدل منها على ارتكاب الجريمة. لاحظوا معي أن المشرع الإجرائي ولو أن الأمر يتعلق بحالة التلبس، ولو أن هناك فورية، ولو أن هناك احتمال قوي للحصول على دليل ارتكاب الجريمة وعلى وضع اليد على المشتبه به، المشرع مع ذلك يستحضر بكل قوة الحماية الدستورية للمنزل. ولكن نحن هنا واقعيين، لا يمكن في حالة التلبس أن نمنع ضابط الشرطة القضائية من أن يضع يده على الأدلة، خاصة إذا كانت هناك مؤشرات قوية على ذلك، بحيث يعطيه المشرع الإجرائي الحق في أن يفتش إما منزل المشتبه به أو منزل الغير، شريطة أن يكون هناك أو تكون هناك مؤشرات قوية على أن إما بمنزل المشتبه به أو منزل الغير هناك إمكانية وضع اليد على ما أسميه بما يستدل به على ارتكاب الجريمة. لاحظوا معي أن المشرع في إطار إجراءي التفتيش والحجز واع بأن هناك أماكن معدة للاستعمال المهني وأصحابها مؤتمنون على أسرار تدخل في إطار السير المهني. وسبق أن قلت في بداية هذا اللقاء المبارك أن المشرع الجنائي يعاقب على إفشاء السير المهني. المشرع 2002 يعني ألزم ضابط الشرطة القضائية أولا على إشعار النيابة العامة بأنه سيقوم بتفتيش مكان صاحبه مؤتمن على سر المهني، والمشرع الإجرائي نفسه يلزمه على أن يتخذ مسبقا، ركزوا على هذه المسألة، أن يتخذ بشكل مسبق جميع التدابير اللازمة للحفاظ على السر المهني. بل أكثر من ذلك، عندما يتعلق الأمر بتفتيش مكتب محامين لا يمكن لضابط الشرطة القضائية أن يقوم بالتفتيش بنفسه، بل هنا قاضي النيابة العامة، هذا القاضي الذي يجسد الحق العام والذي سبق وأن وقفنا عليه كثيرا، هو المسموح له في حالة التلبس بتفتيش مكتب المحامي بحضور السيد النقيب أو من ينوب عنه أو بعد إشعاره. لاحظوا معي أن سبق أن ذكرنا هذا ونؤكده اليوم، هناك اختلاف بين البحث التمهيدي والبحث التلبسي.
في البحث التمهيدي لا يمكن لضابط الشرطة القضائية أن يقوم بتفتيش المنزل إلا إذا سمح له صاحب المنزل بذلك بموافقة صريحة مكتوبة بخط اليد، بينما في حالة التلبس يمكن لضابط الشرطة القضائية أن يقوم بتفتيش المنزل ولو بدون رضا صاحبه، شريطة أولا أن يدعو صاحب المنزل للحضور، إن امتنع أو لم يرغب في السماح لضابط الشرطة القضائية يمكن لضابط الشرطة القضائية أن يفتش المنزل بدون رضاه، شريطة أن يصطحب معه شاهدين غير تابعين لسلطته. للتفتيش وقت قانوني. التفتيش القانوني يبدأ من 6 صباحا إلى 9 ليلا، ولكن إن قام ضابط الشرطة القضائية بالتفتيش في الوقت القانوني، ولكن تطلب التفتيش أن يمتد مثلا ما بعد 9 ليلا، هنا ضابط الشرطة القضائية القانون يسمح له بأن يستمر في التفتيش، لأن عملية التفتيش في اعتقادي المتواضع هي عملية مستمرة ولا يمكن أن تكون متقطعة. لماذا؟ لأن هذا ينسجم مع مفهوم العدالة الجنائية، ينسجم مع مفهوم حالة التلبس التي تقتضي الاستعجال والفورية، وهناك احتمال قوي لوضع اليد على الدليل، وهناك مؤشرات قوية على أن منزل مشتبه به أو منزل غير إنما يحوز ما يستدل به على ارتكاب جريمة، ولا يمكن مطلقا تضييع الوقت في هذه الحالة، وبالتالي عندما يبدأ التفتيش بشكل قانوني يمكن أن يستمر حتى خارج الوقت القانوني. المشرع نفسه بخصوص الجريمة الإرهابية يخرج عن الوقت القانوني، هذه تعد من الجرائم متميزة الخطورة، ومما لا شك فيه أن ضياع الدليل يضيع الفرصة على العدالة الجنائية لوضع يدها على مثل هذا النوع من الجرائم. المشرع الإجرائي يخرج عن هذا الوقت القانوني، ولكن لابد لضابط الشرطة القضائية حتى يكون في مأمن أن يستصدر أو أن يحصل على إذن كتابي من النيابة العامة يسمح له في هذه الجريمة الإرهابية لكي يخرج عن الوقت القانوني، ولا بد وأن تكون ضرورة البحث تقتضي ذلك، أو هناك حالة استعجال قصوى. وسبق أن قلنا بأن في حالة التلبس هناك فعلا استعجال يقتضي الخوف من ضياع الدليل أو اندثار الدليل، وبالتالي نحن لا نرى مانعا في أن يخرج المشرع الإجرائي عن تحديد الوقت القانوني من 6 صباحا إلى 9 ليلا عندما يكون الأمر يتعلق بجريمة إرهابية. وباعتقادي المتواضع يمكن هنا أن نتوسع ولو نسبيا لكي نضيف جرائم أخرى هي بالخطورة بمكان، ولا يمكن مطلقا أن نبقى في إطار الجريمة الإرهابية فقط. دائما في إطار إجراءات التفتيش والحجز نلاحظ أن المشرع الإجرائي ولو أن الأمر يتعلق بحالة التلبس يؤطر إجرائيا بشكل دقيق إحصاء الأشياء والوثائق المحجوزة، يتشدد على فورية هذا الإحصاء، يتشدد كذلك على، وعندما نقول إحصاء نقول الوقوف على عدد الأشياء وعلى طبيعة هذه الأشياء وعلى نوع هذه الأشياء وكل ما يعرف بها، ولا بد وأن توضع هذه الأشياء في غلاف أو وعاء أو كيس بحسب طبيعة الأشياء التي تم حجزها، وأن يوضع عليها ختم الضابط، ولا يمكن أن يرفع هذا الختم إلا بحضور الضابط مع الأشخاص المعنيين بهذا الحجز. تبقى الحراسة النظرية، وقلت بأنها بالأهمية بمكان، هي مساس بالحرية يوقعها ضابط الشرطة القضائية وتعتبر من صميم مهامه. لابد بشأنها أن نميز بين البحث التمهيدي والبحث التلبسي. في البحث التمهيدي لا يمكن لضابط الشرطة القضائية أن يضع شخصا رهن الحراسة النظرية إلا إذا أذنت له النيابة العامة بذلك، بينما في البحث التلبسي يمكن له أن يلجأ بشكل تلقائي لوضع الشخص رهن الحراسة النظرية دون استصدار أو اللجوء أو الانتظار إذن النيابة العامة، شريطة إشعار النيابة العامة بذلك. وقد سبق أن قلنا
بأن النيابة العامة تسير عمل الشرطة القضائية، بمعنى أنها تواكب يوميا عمل الشرطة القضائية. وسبق أن قلنا بأن السيد الوكيل العام جلالة الملك من محكمة الاستئناف يشرف على ضباط الشرطة القضائية، بمعنى أن كل ما تقوم به الشرطة القضائية إلا وهو بمواكبة يومية للنيابة العامة، سواء في شخص وكيل جلالة الملك المحكمة الابتدائية ونوابه، أو الوكيل العام جلالة الملك محكمة الاستئناف ونوابه. المهم عندي أن نركز من الأشخاص يوضع الحراسة النظرية. المشرع لا يتشدد في الأسباب، يقول لضرورة البحث، ولكن عندما نعمق النظر في مقتضيات المادتين 65 و 66 نحن نفهم على أن الشخص المفيد للتحريات بإمكان ضابط الشرطة القضائية أن يمنعه من مغادرة مكان ارتكاب الجريمة عندما ينتقل فورا إلى مكان ارتكاب الجريمة، وهذا ليس حراسة نظرية، ولكن عندما يقتضي نظر ضابط الشرطة القضائية في إطار سلطته التقديرية، في إطار انتقاله لمكان ارتكاب الجريمة، في إطار معاينته المفيدة، يمكن أن ينتهي إلى الاقتناع بأن هناك من الأشخاص ما يستدعي وضعهم رحم الحراسة النظرية. المشرع يعطينا واحد المؤشر، أشخاص مفيدين للتحريات، وهذا يدخل في صميم السلطة التقديرية للضابط. قلنا بأن الضابط يتعامل بحيادية مع كل الصلاحيات التي يسمح بها له المشرع في إطار هذه المرحلة التي اعتبرناها مرحلة مؤسسة للمراحل التالية، مطلقة للمسار الإجرائي الجنائي، ويجب أن لا يضيع لا دليل ولا إمكانية وضع يد على مشتبه به. والحراسة النظرية تمكن ضابط الشرطة القضائية من أن يبقي بمركز عمله الشخص المشتبه به لمدة معينة. سبق وأن أعطيناكم فكرة معمقة حول مدة الحراسة النظرية. في الجرائم العادية مدة الحراسة النظرية 48 ساعة، يمكن تمديدها بإذن الكتابي من طرف النيابة العامة لمدة 24 ساعة إضافية. في جرائم أمن الدولة المدة الأصلية للحراسة النظرية 96 ساعة، يمكن أيضا تمديدها بإذن الكتابي من طرف النيابة العامة ب 96 ساعة أخرى إضافية. في الجرائم الإرهابية انتبهوا إلى هذا، المدة الأصلية هي 96 ساعة، قابلة كذلك للتمديد بإذن الكتابي من طرف قضاء النيابة العامة، ولكن لاحظوا معي هنا أن التمديد يمكن أن يكون لمرتين، 96 ساعة مرتين، بمعنى أن في الجرائم العادية عندنا 48 ساعة زائد 24 ساعة بالتمديد، في جرائم أمن الدولة عندنا 96 ساعة زائد 96 ساعة بالتمديد، في الجرائم الإرهابية عندنا 96 ساعة زائد 96 ساعة زائد 96 ساعة. على أي حال المشرع يتشدد في إعطاء كثير من الضمانات المشتبه به الموضوع رهن الحراسة النظرية. لابد أن يشعره الضابط بدواعي الاعتقال أو بالأسباب التي جعلته يلجأ لوضعه رهن الحراسة النظرية. لابد أن يشعره بأن من حقه أن يلتزم الصمت. وقد سبق أن شرحنا هذا ودققنا بأن الصمت لا يعني أن يلتزم المشتبه به السلبية الكاملة، بل له أن يختار من الأسئلة التي يوجهها له الضابط، يختار من الأسئلة ما لا يرى فيها فائدة كي يجيب عنها وله ذلك. سبق وأكدنا على أن من ضمن الضمانات التي تعطى الشخص الموضوع عن الحراسة النظرية الحق في المساعدة القانونية. المشرع لا يعرف لنا المساعدة القانونية، ولكن نحن نفهم أنها تدخل في إطار تقديم المشورة القانونية التي يكون المشتبه به الموضوع عن رهن الحراسة النظرية في حاجة إليها، وهي تختلف عن المساعدة القضائية. بإمكان المشتبه به الموضوع عن الحراسة النظرية أن يتصل بأحد أقربائه، وعلى الضابط أن يسهل له هذا. يعني يلاحظوا معي أننا هنا نحن نتحدث على أن الضابط لابد وأن يتصل بأحد أقرباء المشتبه به الموضوع رهن الحراسة النظرية ليخبره بأن قريبهم هو موضوع رهن الحراسة النظرية. صحيح أننا هنا نحن بحاجة إلى أن يحدد المشرع الإجرائي وسيلة من وسائل الاتصال التي يعنيها، وكذلك من الأقرباء ينبغي إخبارهم بوضع هذا الشخص وضع قريبهم رهن الحراسة النظرية، بالإضافة إلى أن من حق الموضوع رهن الحراسة النظرية من حقه
أن يطلب المساعدة القضائية. ولاحظوا معي كيف أن الضمانات في 2002 توسعت، ونحن نستشرف مستقبلا طيبا لهذه الضمانات، ولكن ينبغي أن نفهم مسألة أساسية، أنه لا يمكن أن نعطي الضمانات ونعطي الصلاحيات. لابد أن نوفق بين الضمانات وبين الصلاحيات. أخيرا يمكن أن نؤكد على أن من حق الموضوع على الحراسة النظرية أن يتصل بمحاميه يميز. ولاحظوا معي أن الاتصال بالمحامي في الحراسة النظرية بالنسبة للشخص الموضوع على الحراسة النظرية هو بترخيص من النيابة العامة. لابد أن نميز بين الجرائم العادية والجرائم المنصوص عليها في المادة 108. في الجرائم العادية المشرع يمكن الشخص الموضوع رهن الحراسة النظرية من حق الاتصال بالمحامي قبل انتهاء المدة الأصلية، وقلنا المدة الأصلية هي 48 ساعة، دونك بمعنى قبل انتهاء 24 ساعة. لابد وأن يمكن ضابط الموضوع رهن الحراسة النظرية من حق الاتصال بالمحامي. في الجرائم المنصوص عليها في المادة 108 سبق وأن أعطينا حولها فكرة، الجرائم الإرهابية، جرائم أمن الدولة، ما يتعلق بالمخدرات والمؤثرات العقلية، القتل والتسميم، تكوين العصابة إجرامية وغيرها من جرائم المنصوص عليها في المادة 108. هنا ركزوا معي أن حق الاتصال بالمحامي داك 96 ساعة. ولاحظوا معي وسبق وناقشنا هذه الفكره ديال ان في الجرائم المنصوص عليها في الماده 108 راه كاينه جرائم ارهابيه وجرائم امن الدوله اللي فيها 96 ساعه، وكاينه جرائم عاديه اللي فيها 48 ساعه. ناخذ فقط غير الجرائم متميزه الخطوره، امن الدوله والجريمه الارهابيه. هنا المشرع كل المده الاصليه خول الضابط انه خلالها يمكن له أن يمكن الشخص الموضوع للحراسة النظرية من حق الاتصال بالمحامي. على أي حال لا أريد أن أطيل، وحاولت أن أركز معكم في هذه الحلقة المتواضعة ثانية على أهم ما ينبغي التركيز عليه في تهيئ هذا السؤال المتعلق بالامتحان. ولنا لقاءات أخرى بخصوص المواضيع الأخرى المتبقية والمقرر إدراجها ضمن الأسئلة المخصصة للامتحان. أشكر لكم المواكبة الطيبة، ولكم مني أعزائي الطلبة كل التقدير والاحترام.